العشران، السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم بزاف جاو الناس جاو سولوني واحد السؤال، وقررت انني ندير هذا الفيديو هذا باش نشرح العامه، فهمتي. السؤال اللي جاوني بزاف مؤخرا هو انه شنو وقع لل chaîne ديالك يا خويا كزيلور، كيفاش حتى مشات لك ال chaîne ديالك؟ يعني كاين شي ناس باغيين يعرفوا شنو وقع بالضبط. اليوم الاخوان ان شاء الله غنتطرقوا لهذا الموضوع، كيفاش حتى مشات لي ال chaîne القديمة وشنو هو السبب الرئيسي يا اخي. اول حاجة غادي نبداو بها الاخوان هو انه هذا الشخص هذا كزيلور بدا في يوتيوب يا اخي. يعني انا بديت في يوتيوب، ما بديتش في فيسبوك، بديت في يوتيوب بكوني انني يوتيوبر يا اخي. هي هادي بقيت على الفيديوهات من 2017 الى يومنا هذا. فيسبوك جات هي صدفه، فهمتي، جات هي صدفه، كنت نلوح فيديوهات في يوتيوب، قلت حكا ما حكا فيسبوك صدفه، اجي نلوح فيسبوك، والحمد لله لقيت الناس تيبغيوني في فيسبوك، شكرا لكم بزاف. وفي الاخر ديال الفيديو غادي نقول واحد الهضرة مهمة، المهم نكملوا الفيديو. في ال carrière ديالي يا اخي كاملة في يوتيوب كيجوني les strikes كنحاول نكمل، كيجوني les strikes كنحاول نكمل، ومع ذلك كملت فيها وتقاتلت والحمد لله طلعنا 30 K، والحمد لله 30 K مشات ولكن ماشي مشكل يا اخي، فهمتي، خير فيما اختاره الله. السبب الرئيسي اللي خلاني ناكل الدق، فهمتي، مؤخرا مزيان نيت، يعني فيديو فيه بزاف ديال les signals، يوتيوب كتشك فيه، كيفاش هذا الفيديو فيه بزاف ديال السينيالات، كتاخذ مراجعه كتلقى داك الفيديو فيه واحد اللعيبة كضربو ب strike. شنو هي هاد اللعيبة يا اخي؟ هاد اللعيبة هي دايرة على الفيلم كامل، هي السبب اللي خلات ال chaîne ديالي طيح. هاد اللعيبة المهم الالوان، فهمتي، الملونين، هذوك هي هذيك الراية اللي فيها الالوان بزاف، هذوك مؤخرا وليت كنحاربهم، كنهضر عليهم في مواضيع، فهمتي، كنقصحهم شوية، وكيسينياليو الفيديو، والفيديو كيتاخذ واحد الاجراءات مراجعه وليبات كيتمسح. وعندي déjà strike وجاني strike اخر، ترونات، يعني ترونات بالمعنى. وانتم راكم عارفين مؤخرا عاطيني واحد القوة، قوة كبيرة عاطينا لدوك خوتنا الملونين، فهمتي، عاطينهم واحد القوة يا اخي. ميريكان عندهم حقوق، ما عندكش الحق، كيفاش انت دابا ما عندكش الحق تدوي اليوم؟ انا خويا ما كندافع على الدين ديالي، فهمتي، داكشي ما كنحملش نشوفو، كندافع على الدين ديالي. علاش اخويا غادي تحاربني؟ علاش غادي، فهمتي؟ هادشي وقع ليا انايا، وقع لي يوتيوبر بعقلي اللي مشات ليه ال chaîne اللي فيها مليون، فهمتي، مليون، قربت 2 مليون ومشات راحت. المهم راكم شفتوا شنو واقع، les chaînes بجوج مشاو ليا، الرئيسية والاحتياطيه. ما عرفتش انا بعدا كيفاش مشات لي الاحتياطيه، ما عرفتش الرئيسية تي ما عرفتش كيفاش مشات، واخا فيها غير مخالفه. المهم وحتى على الخوت ال chaîne ديالي اللي فيها 30 K مشات، وكريت chaîne جديدة والحمد لله، الحمد لله وصلت 600 abonnés. وتخيل معايا دابا انا يا صديقي اليوتيوب فيها 30,000، 30,000 وحده اللي abonné في ال chaîne يوتيوب، 30 او 30 من 2017، فهمتي، الفيديوهات بالباله ضحكنا نشطنا مشات، ما كاين لا ضحك لا والو مشات. ولكن كريت chaîne جديدة يا الاخوان، الناس اللي عارفين بانه كريت chaîne جديدة وصلت 600 abonnés. انا غادي نرجعوا ديك النقطة اللي تطرقت لها في الاول اللي قلت لكم نطرق لها، اللي هي شكرا بزاف الدراري لاي واحد سيبورتاني، لاي واحد دعمني، اي واحد دعمني عامه، فهمتي، في فيسبوك، في يوتيوب، في انستغرام، في ال live، كتحط لي commentaire j'aime، كنبغي نقول لك الشكر ديالي لك اخي ما كافيش، فهمتي، ما كافيش. وكون وعدكم الخوت ان شاء الله بحول الله غير تسهل القضية غنتهلا فيكم العشران، ماشي كنقول لكم هكا بس زعما دعموني ولا انا، انتم راكم عارفيني، فهمتي الدراري، انتم راكم عارفيني عشران، اقل حاجة كنسيبورتي العشران، فهمتي، اي واحد كيف ما كان نوعو كنسيبورتي هكا. وساعات كاين القضية زهات، فهمتي، فلوس، مسابقات، نعطيكم الدراري فلوس، تستاهلوا الدراري اقسم بالله. انا والله دابا حاليا والله العظيم الا محوزقه القضية، فهمتي، ولكن ان شاء الله غادي تزال القضية، تقات لي الامور وتيسر، نتهلا في العشران. وبالنسبة لل chaîne الثانية الخوت كيف ما قلت لكم هي اللي غادي نستمروا فيها ان شاء الله. اي واحد دخل تابونا في ال chaîne الثانية باغي نقول لك شكرا لك يا اخي، كلمة الشكر قليله في حقكم وحق الرب. على العموم الله يسهل لكم الدراري، الله يحقق لكم اي حاجة بغيتوها، حيت بصراحة بلا بكم ما عرفت شنو غندير اقسم بالله. وهادشي اللي كان الخوت في هذا الفيديو هذا، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا بزاف على ال support تاعكم. وهادشي اللي كان الخوت وصافي، فهمتي، يلاه حيل نتسمعوا كيف العادة، تعيش انتري for life. I am better.